ايبك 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 يا ابني ايبك يا ابني استنى دقيقة، ايبك راحت ووسطني اعطيك المفاتيح. يسلم. الله يسلمك. أنا ذاهبة جيم، وأنت تعلم أنني مجبر على الذهاب. قد يكون هذا الأصعب بالنسبة لكلينا، ولكنه الأنسب. سأركب الباص المنطلق منتصف الليل. سأقوم بأصعب وأطول رحلة في حياتي. لن تغيب عن ذهني أبدا. أريدك أن تصنع معروفا أخيرا لي. أرجوك لا تتصل بي جيمو، لأنه لن يفيدنا. الجرح ينزف كلما لمس، والأفضل أن نتجاهل جروحنا. إن علمت يوما بأنك سعيد ربما أشعر بالخيبة، ولكن صدقني سأسعد لأجلك، وإلا فكيف يكون الحب الصافي؟ أنا أحبك جيم، وسأبقى أحبك دوما. ماما زينو، تفضل. يسلم. صحة وهنا. الصور القديمة تبعات الصيف الماضي، محمود، مروة، مجد، وصور عرس هدى. ما بقى حد هلا. بيقولوا الصور بتعتقب ليلي وحدي، تعرفي ليش؟ الزمن ماما زينة، الحسرة. الناس كلها بتروح وبتفضى السفرة اللي كانت كل العيلة تقعد وتتغدى عليها، وما بيبقى غير الصور، وبتبلشي تشتاقي للرايحين، والصورة بتصير عتيقة بليلي وحدي. ليلي وحدي. مثل سرب الطيور، أسرار. آه.
هل أهبل جوزك ما في ذرة عقل؟ اقلع من هون، برجع بشوفك. يخرب بيتها، زين واقفة برا. ليك في مخرج من هنيك. بعدين راح. ماشي طيب، يلا فوتي لجوا، اوعك تخافي نحن هون. تصبحي على خير. وانت بخير. هرب يا خانم، هرب واختفى بالعتمة. حقي أغويني، رح تقوم لقيامي هون وهو مو درياني بشي بالمرة. حقي أغا مو البيت، راح مع رفقاته بعد العرس. شوفوا البهدلة، من وقت خلص العرس كلهم تفرقوا. فربني Yeah.